كي دايرين؟ ça va؟ كلشي هانيه؟ كلشي بخير؟ كلشي مزيان، ناضيين، بخير. هكا كيبدا الحماق، بحال هكا كيهبل بنادم، كيقول كيضحك، كي بخير، مزيان. هادو هما الدخلات ديال الهبله، كتسمى الدخلة هبلاويه. المهم الفنان كي البرنامج كيبين لك مرة مرة كنديك كنصدمك بشي لعبه كتسمى الدخلة الهبلاويه. اليوم بغيت نقول لكم واحد القضيه، واحد النصيحه. الا كنتي انت من دوك الناس اللي عندهم شي احلام باغي يحققوهم، ولا كنتي مثلا انت عندك شي حاجة باغي توصل ليها ولا بحال هكا، احسن بلاد تعاونك باش تنسى داك الشيء وما تحققوش هي المغرب. حنا المغاربة كنوقفوا معاك حتى تنسى داك الشيء اللي باغي دير، حتى الا كان داك الحلم انت باغي تحققه كيجيك كبير، اجي للمغرب تنساه في البلاصة، كلشي غيوقف معاك يعاونوك حتى تنساه. علاش؟ حنا مجهدين في هذا الشيء ديال كتنسى الاحلام ديالك، حنا مجهدين في هذا الشيء ديال الردم، الردم ليا بنادم. حنا واحد المجتمع مجهدين في هذه القضية ديال انسى الاحلام ديالك. علاش؟ لان قد ما انت كتحلم واحد الحلم قد ما المجتمع ما كيحملكش. نعطيك انا مثال، مثلا هذه واحد العائلة، مثال عائلة فيها غير موظفين، كتلقى مثلا شي مراة عائلة فيها غير موظفين، كتلقى مثلا عمو هو راه مصلحة مثلا ديال الولادة في البلدية، ودوك ديال قسم الولادة في البلدية، كتلقى مثلا خالو هو اللي مكلف بالحالة المدنية، عمتو هي المصلحة ديال تصحيح الامضاء، عمو الاخر فين خدام نقل الاموال ديال البلدية. المهم العائلة مجموعة غير تما ما خرجاش من البلدية. هذه عائلة مثلا عائلة خلقتنا الموظفين ديال البلدية مثلا، ما كنسيئوش لشي واحد، هنا كنعطيو مثال. غادي يجي واحد الصباح واحد الولد من ديك العائلة يقول لهم انا بغيت نولي comptable، يقدر يولي يبان لهم بحال شي ملحد في ديك اللحظة. علاش انت ما تكونش في البلدية؟ واش فهمتي؟ مثلا ولا مثلا عمو عنده الفران، خالو عنده تا هو الفران، ولد عمو هو اللي خدام في الحطب ديال الفران، المهم ما خرجوش من الفران. غتجي انت غتقول لهم انا بغيت نولي soudeur، كافر انت كافر، فهمتي؟ انت ما مزيانش. علاش انت ما تخدمش في الفران؟ اذا انت فيك شي حاجة ماشي هي هذيك، فهمتي؟ ديك اللعبة كيقول لنا حتى واحد المثل ديال تبع حرف تبوك اللي يغلبوك، هذا غير قالب، تا هو قالب باش كيردمك تما باش كتولي بحال البلدية وبحال الفران. اذا هنا كيبان ان الحلم déjà، الحلم فاش كيكون عندك واحد الحلم كتكسر واحد النمطية غادية. الحلم هو حاله خاصة، تبع معايا. والحلم واحد الحاجة اللي فابور. واش في راسك الحلم فابور؟ حلم اصاحبي. كاين اللي ما كيحلمش واخا الحلم فابور، كيجلس كيقول لك دابا انا بغيت نخدم في هذا، كي غادي ندير ليها؟ مالك اصاحبي كتحبس غير راسك. هنا كيوقع المشكل، هو انك تلقى انسان داير العدو ديالو نيت ليه هو بحال دابا انا، هذا اللي غيحبطني ماشي العالم الخارجي، نيت انا هو اللي كنفشل راسي. وبغيت نلعب كره، ولكن كي غندير نلعب كره؟ انا كنفشل راسي. واش انت؟ اذا انا شنو درت؟ انا خلقت من وسط مني جوج شخصيات، الشخصية كتبغي دير الحاجة وشخصية كتعارضها نيت ليه هو انا، كنعارض راسي انا، فهمتي؟ هاد اللعبة ديال داك l'alter ego كتخلقوا منك ديك القضية ديال انا مثلا باغي هذيك البنت مثلا عجباتني بغيت نتزوج بديك البنت، واني هي راه ما تبغينيش، هو دار la censure لراسو، هو حبس راسو وكيعيش بحال هكا حتى كيولي كيدخل في ديك la névrose. علاش كيدخل في la névrose؟ هو ان داك الانا الاعلى ديالو، الانا الاعلى ديالو وكيفوت له الهو. بحال مثلا الهو هو مثلا اسيدي انا باغي ندير واحد الحاجة، الهو ديالي le ça، بغيت ندير واحد الحاجة. الانا الاعلى اللي هو القانون ولا الضغط ديال المجتمع ولا الدين ولا اي حاجة، كتقول لك لا السي محمد هو غير بالعقل. مثلا انا جالس في هذا البيت هذه بغيت دابا نحيد حوايجي حداكم، شنو يقول لي الانا الاعلى؟ لا راه كيتفرج فيك العائلات، لا الحمار تبان غير كلب اللي درتيها، راه صار قرد، فهمتي؟ ديما ديك الرصاك كذا ما ديرش. ولكن هذا الانا الاعلى ما فاتليش الهو ديالي يقدر مثلا انا ما نحيدش حوايجي، انا نقولها كنت غنحيد حوايجي، انا قلتها، دوك الهو ديالي خرج. شنو هذاك ال névrosé؟ شنو الانا الاعلى وفات له الهو. مثلا داك الهو كيحطمو، كيكثر عنده، لا عندك يعيقوا، لا عندك ما تصحش القضية. مثلا بغيت ندوز انا من هنا، ولا شافوني دايز من تما، شتي مثلا كيبغي كيمشي يدوز شي concours، بحال دابا مثلا كتمشي كدوز ماشي تا concours، نديرو مثلا واحد l'entretien ماشي ديال العمل، مثلا انت واحد دير واحد l'entretien هكا مثلا باش تدفع مثلا الماستر ولا بحال هكا، كدير واحد المقابلة ضروري غادي ديروها، كيسولك على داكشي اللي قريتي في ال licence. كتجي بحال هكا. مثلا انت فاش غيجي يسولك، راه كاع دوك الناس اللي غيسولوا راه قراو في licence، كتقول لا، ما عارفين اكثر مني. انت كتولي عدو ديال راسك. مثلا انت عندك les compétences، كتبقى تقول لراسك لا، انا ما نعرفش لهادي. وشكون قال لك ما تعرفش؟ donc انت واش وصلتي للمعرفة انك عارف راسك ما تعرفش اكثر منهم؟ عرفتيهم، فهمتي؟ وهما كيدخلوا غير à l'aise، وكيدخل سيد المكلب هاك، كيدخل سيد المكلب تقول سرق المدرسه، راه سرق لهم البيبان ديال المدرسه. داخل سيد المكلب بحال هكا. هذه طرات لي انا، داخل باش ندوز concours وغادي وقال لي présente-toi. يا بقى الكلب: je m'appelle زهير et je suis titulaire d'un diplôme de licence. كمل، فهمتي؟ وجالس كنهضر هكا، واحد الوقيته يقول لي تشرب الماء؟ لا لا، ما نشرب الماء، لا. اشرب غير الماء الحمار، اشرب غير الماء، اشرب غير الماء، ترد فيك الناس. واش تشرب الماء ولدي؟ لا لا، استاذ، ما نشرب الماء. ولا استاذ، تحتك استاذ، ولا زعما الاحترام تحتك استاذ، ما نشرب الماء لا والو. ما تشرب الماء لا والو، يا مال الصوت ديالك، فهمتي؟ donc انت كدير عدو لراسك. هنا غادي نحللها انا بواحد الطريقه. هو شنو كيوقع؟ هو المجتمع كيخلق فيك واحد المرآة ديالو، كيحطها في وسط منك. بلا المجتمع ما يحرمك من شي حوايج ديرهم، لا، انت كتولي كتحرم راسك براسك. بحال دابا المجتمع، عطاك انا غير مثال، بحال دابا مثلا انا واحد النهار كنت مازال صغير هكا وكنت باغي ندير واحد المسرحيه، ونضت هكا وكنت باغي ندير مسرحية بوحدي، كيتسمى المسرح الفردي، ال monodrame. هاد ال monodrame شي حاجة اللي ماشي حرام، شي حاجة عادي، حتى هي واحد الطريقة ديال التمسرح، واحد الطريقة باش كدير المسرح. هو مثلا ان ال monodrame هو مثلا انا غادي نجي وغادي نعاود واحد l'histoire بواحد ال personnage، هذاك ال personnage كيتخيل des personnages اخرين اللي كنلعبهم غير انا بوحدي، بحال المسرح مثلا ديال عبد الحق الزروالي اللي كان كيخدم عليه نشوه البوح، بزاف ديال المسرحيات ديالو بوحدو عاد. فجيت نديرها، سير انت قنع بنادم في موزار انك انت غتمثل مسرحية بوحدك، وماشي سكيتش، لا، مسرحيه. وبداو عليا: وكي غدير لها؟ ومع من تهضر؟ فهمتي؟ دوك الاسئلة زعما. قلت له راه انا غنقدر نهضر ونجاوب راسي، مالك هبيل اخويا؟ فهمتي؟ ضروري غادي ديك التخريجه. وقول لي على ما كاينش، واش ما لقيتيش اللي يمثل معاك؟ لا، ماشي ما لقيتش، لا، انا بغيت نمثل بوحدي. تمثل بوحدك؟ يا حشومه، يا عيب اصاحبي. قلت له ما غاديش نكون بوحدي، راه معايا équipe ديال الديكور وكذا. قال لي لا، شكون غيمثل معاك؟ انا نمثل بوحدي. عيب اخويا، يا مالك اصاحبي؟ ما لقيتيش شكون يمثل معاك؟ ولا ياك ما نمثل معاك نعاونك؟ وليتي انت كطلب المساعده، نعاونك. لا، انا بغيت نكون بوحدي. طلعت الخشبة سير باش ندير ال monodrame، مع طلعت بقاو عيو كريو كريو. فهمتي كيفاش؟ علاش؟ ما دخلتهمش دماغهم ديك اللعبة ديال انت معاك دير مسرحية بوحدك. لا لا، دير المسرحية خصك تجمع معاك الفرقة ديالك، ما كانش الفرقة راك عندك مشكل. علاش؟ donc لان المجتمع ما كيتقبلش فكرة جديده، حيت هو مولفين يشوفوا المسرحية مجموعين. شنو غادي دابا المجتمع؟ الفكرة اللي بغيت نقول لكم هو ان هذه الفكرة ديال القمع، ديال الرقابة ولا ديال المنع اللي كيمنعوك دير شي حوايج، بلا ما يبقاو ديما هما يمنعوك، صايبوا في وسط منك واحد اللي هو انت كيمنعك غير انت. كتقول مثلا بغيت ندير الموسيقى ولكن ما نعرفش. هاد ولكن ما عرفتش ما قلتيهاش انت، قالها المجتمع اللي زرع، هو اللي زرع فيك هذه. اذا المرة الجاية زعما ودير بحال مثلا ودير، غير ما ديرش لدرجة انك توصل بحال دنيا واحساس، تولي كديرها كاع، تولي كدير شي حوايج ما خصهمش يداروا. ما ديرش بحال هذا خوتنا هذا، خونا هذا اللي رطب اكثر من مرتو. هذا رطب اكثر من مرتو، هذا راه زوين على مرتو، فهمتي؟ راه ما تفرقش ما بين المراة والراجل. هنا مهلي في البشرة ديالو اكثر ما مهليه مرتي في البشرة ديالها. يا ولدي، ديما خص تكون ديك الرقابه، ولكن ماشي الرقابة اللي حط فيك المجتمع، الرقابة منطقيه. مثلا انا في هاد l'âge ديالي، في هاد اللعبة هادي، ما غاديش نكون هو ميسي. كاين ولا ما كايناش؟ انا ما يمكنش دابا نكون ميسي. علاش ما نكونش انا ميسي؟ لان الا قلت لك انا غنكون ميسي راه خصني نحشم على العربي. انا في هذه اللحظة دي ما غاديش نسبق البقالي في الجرا، ما غاديش، ماشي ديك، حيت دابا شنو كيطرى لهم؟ لا، خصك تثق في راسك، ماشي تبيعك العجلة عاوتاني دير شي شوهه. تكون منطقي. انا في هذه اللحظة دي ما غاديش نسبق البقالي. انا في هذه اللحظة دي مثلا ما غاديش نغطس تحت الماء نص ساعه. بغيتي تجربها سير جربها دابا، سير غطس نص ساعه، غير قول لي فين دفنوك الشوكة ولا اش من، اختار غير المقبرة ديالك، واش فهمتي؟ donc ديما تيق في ديك اللعبات اللي غدير، دير la censure انت، ماشي المجتمع يزرع فيك واحد الشخصية في وسط منك، وتوكل على الله، توكل على الله. وهذه القضية مجربه، ورد عليا وانترنت.